السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى دائما تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم غنشارك معكم واحد المشروب غزال بزاف كيعملوه هنايا الانجليز بزاف في راس العام. كيجي غزال بزاف، هو اسمه ايغنوغ وبالعربي بمعنى ديالو شراب البيض. كيجي فيه البيضات وواحد يعني بهارات مزيونه. المهم انا شارك معكم ان شاء الله الطريقه ديالو، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هنايا انا خويتكم هنايا واحد الكيسان ديالو باش تشوفوه. ومهم كنقص لكم كيجي فيه بهارات وبيض وداكشي. وهنايا عملت له شويه قرفه للتزيين اللي كتعجبو القرفه طبعا. وان شاء الله نشارك معكم دابا الطريقه. هنايا عندي واحد صوص يعني باش نعملوها للعافيه باش نطيبوه. هنايا عندي نص لتر الحليب، نص لتر الحليب، وعندي هنايا 4 لتر كريمه الخفق، وعندي هنايا 3 الحبات د قرنفل. تقدر تعملوا بودره القرنفل، انا عملت الحبات 3. وغادي نضيف له هنايا 4 مغروفه صغيره د قرفه. اذا بغيتوا طبعا تزيدوا كميه زيدوهم، انا على حسب ولادي وصافي ما بغيتش نعملها حاره يعني هاد البهارات بزاف حاره. هنايا الجوزه غادي نحك واحد 4 د الجوزه، غادي نحكها مباشره. كما قلت لكم البهارات اذا بغيتوا تزيدوا كميه طبعا تزيدوها باش تجي لكم يعني نكهه قويه زعما. وهنايا عندي واحد 100 غرام السكر، انا عملت زايد. المهم القياس ديالها 100 غرام السكر، انا عملت السكر زايد على حسب كيعجبني انا الحلاوه 100 غرام بركه. وصافي وغادي نخليهم على نار هادئه ونخليهم يسخنوا شتيتو، يعني ما كيغلاوش، ما خليوهش يغلى، هي كيسخن كيبقى يعني سخون هيداك صافي كنوقفوا. المهم ما خصوش يغلى الحليب، ما خصوش يغلى مع نار هادئه طبعا. ودابا حنا غادي ندوزو ان شاء الله نعملوا البيضات. عندي هنايا 6 اصفر البيض، اصفر البيض بوحديتو بلا بياض البيض. طبعا بياض البيض خليوه نستعملوا لحاجه اخرى. وغادي نخدموا مزيان يعني بيدك، اذا بغيتي تخدموا بيدك ماشي مشكله، اولا بالخلاط الكهربائي حتى تخدم مزيان وكيرجع يعني بحال الكريمه. صافي كما كتشوفوا هنايا البيضات رجعوا لنا بهذه الطريقه هذه. دابا غادي نشبروا الخليط مع الخفق، يعني كنبقاو نخلطوا في نفس، ما نوقفوش يدنا بالخلط، وبشتيتو غنبقاو نعملوا ديك الخليط الحليب بشتيتو في الاول على حسب. اذا عملنا بزاف البيضات باردين والحليب سخون هذه تخسروا لنا البيضات طبعا. سو بشتيتو وحنا كنخلطوا ضروري. وحنا ماشيين حتى كنساليو كميه كامله باش نخلطوا ديك البيضات اصفر البيض مع الحليب والكريمه اللي عملنا كما كتشوفوا الخفق المستمر. هاد ايغنوغ، هاد الشراب هذا كيعملوه هما بالخمر، كيعملوه ضروري كيعملوه الخمر. ولكن انا طبعا ما عملتوش بلا خمر، ما عملتوش بالخمر طبعا هما في راس العام ضروري اي حاجه كيزيدوا فيها ديك الخمر ديالهم ضروري خصوصا في راس العام كتجي لهم انا. المهم انا طبعا ما عملتوش بالخمر. وصافي وغادي نستمر نخويو ديك الحليب ديالنا حتى كنساليو الكميه كامله. صافي في الاخر كنخويوه كامل وهادي نرجعوه مره اخرى للعافيه، نار هادئه طبعا. وهادي نزيدو هنايا فانيلا نسيتها هادي نزيد واحد المقدار مغروفه كبيره د الفانيلا ولا على حسب الرغبه. انا قلت لكم البهارات ولا فانيلا يعني تقدروا تعملوا على حسب الكميه اللي بغيتو نتوما. اذا كيعجبكم داكشي يعني يكون البهارات النكهه ديالهم قويه زيدوا اكثر. وصافي غادي نعملوا دابا نردوا الطنجره ديالي وغادي نعملوا للعافيه. ماشي بزاف هي شتيتو، انا غنوري لكم كيفاش خصو يكون. صافي انا هنايا رديتو على نار هادئه
ومع التحريك المستمر طبعا، ماشي بزاف، هي بضع دقائق وصافي. انا هوريكم كيفاش خصو يكون القوام ديالو باش كنوقفوا ساعات. صافي هذا هو القوام ديال اللي كتشوفوا هنايا. كيما غتهزوا هنايا بالمغروفه، ملي كتعملوا الشرطه فيه كيبقى كتشوفوا ديك الموطع ديالو كيبقى ما كيتلصقوش ببعضيتهم، يعني ما كيرجعوش ببعضيتهم دغيا كيما كتشوفوا. ملي كيرجع هيدا صافي كيكون واجد. دابا صافي هادي نصفيوه باش على حسب ديك الظروف هاد البهارات وداكشي ما يبقاوش معنا. المهم هو هاد الخليط هذا من هاد الشراب هذا تقدر تعملوه حتى بالثلج. هما كيعملوا واخا دابا البرد كيعملوا له الثلج، ولكن طبعا يعني على حسب اللي قلتلكم انا اللي بغيتو تضيفوا له الثلج تشربوه بارد او لا سخون كيما بغيتو. كنزيدوا له في الاخر هيدا واحد شويه دق الرفه. جا المذاق ديالو غزال بزاف عجبني انا بزاف، ووليداتي حتى عجبو. وصافي هذا فيديو اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.